ليكي فكري بالموضوع قبل ما تاخدي قرار ناتج عن عصبيتك. شو عم بيصير معك انتي؟ انتي ما فكرتي مرتين حتى قبل ما توجهي الاتهامات ضد أنجلي وتعصبي، بس لما بيتعلق الموضوع بفيكي ونهال بتشوفيني عم بتآمر عليهم. نهال وفيكي ضبوا غراضكم على السريع ويلا اطلعوا من البيت.